سلام بنوتات، كي راكم دايرين؟ غاية ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. هذه غيبه طويلة طويلة طولتها عليكم، قلت لكم راني غيبت عليكم غيبه طويلة بحكم ظروف صحية. vraiment كنت مريضه عيانه، ما كانش كاع عندي الخاطر تاع نوض نصور ندير فيديو نشارك معكم يومياتي. والله العظيم عييت عييت عييت، واحد الوقيته ما قديتش vraiment، كانت ماشي عجزت، عيا، حسيت بروحي فاشلة شوية بحكم عندي l'anémie وكل شيء. بصح دروك الحمد لله، فوت الطبيب، درت علاجات، الحمد لله يا رب العالمين، هاني لقيت صحتي على اللي كنت. المهم نتمنى هاد الخطرة ما نطولش عليكم بزاف كيما طولت هاد الخطرة. ان شاء الله يا ربي كيما قال لك يعطينا غير الصحة باش نقدو. هذا مكان. المهم راكم عارفين بلي شعر تلفت لي الهضرة، الشهر شعبان ان شاء الله صايرة على الابواب باذن الله. راكم عارفين بلي حنا نبغوا نفيض، لا بغا كل يوم نقى وتبغي تنفضي. انا هنايا اليوم قفلت فيها بركوكس، يا اختي توحشت البركوكس، قلت والو ندير فيها بركوكس ان شاء الله قريب رمضان ما نقدوش ناكلو بركوكس. هنا راني لميت مويعناتي الحمد لله، درت بركوكس يطيب وما شاركتش معكم شحال من حاجة. راك بالكم بالي الدار شوية مبدله كيما راكم عاقلين. هنايا كان عندي table ب les chaises في الدخلة، راني بعتها يا خواتاتي، وسعت داري. كانت عندي شوية دعوات بالي ضيقه، ما بحكم ولدي الصغير ما عنديش petite terrasse باش يلعب ولا هكا petit jardin، نبغي ندير له صوالح تاع الوسع، منها مليحة ليه وليا، منها ليا تجيني نلقى سهل، ولولدي باش يجري يلعب. mais يجوا عندي هكا ولاد خويا يبداو يجروا يلعبوا يلقوا الوسع، ماشي كيما داك الضيق تخافي يضربوا ريسانهم مع الطابله، مع الضيق واعر بزاف. الله يوسعها علينا في الدنيا وفي الاخرة ان شاء الله. رحت لعند ماما، قلت لكم كنت تشوفوا الدار وساعت لي بزاف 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 الحمد لله. درت projet شباب من بعد هاد الطابله بها ب les chaises، وسعت على روحي وشريت petite table. المهم راني مرونة parce que كلشي رفدته من داك حكم من وين ما نفضش نفيض تاع القلب، قلت اليوم ننفضه. راكم تشوفوا شريت طابله درتها هنايا في الوسط هكا ناكلوا فيها ولا يجي شحال ياكل فيها. وحنا وانا la plupart انا وراجلي تعجبنا القعدة هنايا، نعدو عندنا une terrasse زعما وطابله وزوج كراسة. المهم درت هذه هكا petite table مع deux chaises، نجمعو des fois نتقهووا ولا، mais la plupart نتعشوا ليه تعجبه هو القعدة اللي حدا la télé. المهم هذه هي التغييرات اللي عندي في الدار. كما شفتوا هنايا صاي غيرت هنا تاني. يا اختي روحي نعطيك نصيحة في سبيل الله، الا بغيتي ظهرك اللي يكون عوج يتسرح عليك بهادي، هذاك البيض وهذيك الجفافه حاجتك خطيهم كتبي وقيسيهم، هذوك يطيحوا الصحة. لمي الدورو على خوه، بيعي كاش حديده عندك يا اختي وربحي صحتك بهذه. هذه منها un aspirateur، منها balai ت laver par terre، تسيقي بها تعمري لها قرعه تما تاع الماء بال produit، غير تتمشي يا اختي هي تدبر راسها، تفوت حتى في القنوت ما تامنيش والله. تقلعي كما قال لك حاجة من صوالحك تربحي صحتك. هذه هي كنصيحه اخت. المهم انا شحال من خطره نقول لكم حاجة اللي تريح لكم صحة ديروها وما تقعدوش هكاك. ولدي غير يتهرب، قلت لها ما تبانش راه لا يتهرب. المهم انا غادي راني بديت déjà، راني نقيت les vitres تاوعي الحمد لله. دوك غادي نجر غير ال canapé نسيق مورا حاشاكم ون aspirer هذا ال tapis تانيك ون ranger الحالة. كل قلت ما نطيح صحتي في نهار كلشي نقية، راه كل خطره ندير pièce. غدوه ان شاء الله ولا non، غدوه je pense pas، غدوه عندي rendez-vous. غدوه تامنوا كاع النهار برا، ما عنديش الوقت باش نقضي. المهم ما غد بالك ندير chambre تاعي وندير chambre ولدي. المهم كل خطره حاجة ما نمشي يجرو مورايا. هذه هي، غادي نبدا وراكم معايا. المهم خواتاتي كما راكم تشوفوا الصالون كملته نقيته جبت هذاك الشيء. هذا الصالون يجيني خفيف من داك غير نجر خفيف ماشي ثقيل بزاف اللي يطيح الصحة. علاش بدلت هذاك الصالون marocain؟ parce que تعبني والله، غسلي ال tissu عاودي جبدي هذاك اللوح كاع، واللوح نعرفوه ثقيل، mais هكا الصالون français c'est la meilleure. المهم قلت لكم ها راني خملتها سيقتها، ريحتها يتفحفح بريحه الجافيل اختي. لما تشميش الجافيل عارفين مشي نقا. المهم هيا فرشتها. قلت لكم هنا ما درتش les cache-rideaux منا ومنا، علاش؟ parce que باغي نشريهم في الفيغ خفيف على حساب ال tapis. دا صبت هاد la couleur ما صبت نشري شوية foncé ون marier معاهم هادوك les petits coussins هكا في الفيغ. بغيت ندخل شوية الحيوية للصالون، ندير صوالح هكا des objets فيهم الفيغ وكلشي، منها يعطوا نظره، منها على حساب الصالون على حساب ال tapis ن changer. راكم عارفين الشهر الكريم على الابواب ان شاء الله، قلت au moins ندخل شي صوالح هكا في الفيغ. المهم درت هذا ثاني، شريت طابوري هنا باش ندورو على الطابله ان شاء الله من يجي هاك العائلة تجي ان شاء الله نتمو عليها. درت هاد ال plaid ثاني هنايا كديكور فيه الفيغ ثاني، كنت تشوفوا عطا نظره شابه. وهنا الديكور ثاني هنا في الطابله عندي، استناو ندير لك غير هنا la photo parce que هنا عندي الفوطو تاعي تاع الزوج الكريم ولدي شت وسيم. وهنا راكم تشوفوا دخلت ثاني هاد الديكور في الفيغ، قلت غادي ندير quelques décors بال vert، جات نظره شابه عجبتني. هكا بنا شوية. المهم قلت لكم دروك اش غادي ندير، غادي نروح ان شاء الله نوجد يا اختي البركوكس تاعي، راني مقلقة عليه. كنقول لكم ولا غيرتني بنت خالتي، بنتها زيدت الحمد لله غير على سلاكها والله يفرحها وخرجها دريتها صالحه. داروا البركوكس، قالت لي مو جابوا لها حقه تعرفي والله شهتني فيه، قلت والو غير البركوكس اللي نديرها يا اختي. لا بغا بلا نفسها، المهم بركوكس ويجي بنين. المهم انا نخدم البركوكس تاعي ونعاود نولي معاكم. المهم خواتاتي وليت معاكم، هاني وجدت البركوكس كما راكم تشوفوا. اش غادي نقول لكم، يا سلام déjà غير التصويره، ها شوفوا غير la vidéo تعطيكم الخبر، جا بنين بنين بنين. واللي تسمح لي الله، اللي تسمح لي اللي توحم الله يجعلها تسمح لي، واللي في خاطرها وتعرفني تجي والله نديرها لها على راسي وعينيا، مرحبا بها. المهم قلت لكم هذه هي ضريبة الغربة، والله ما تجي في خاطرك حاجة ما تصيبيش لما تطلبي يديرها لك ولا ديريها بيديك، يا ربي لو كاكي على فمك تمشي. ايوا الحمد لله. ما هي تاع بركوكس ما كاش كيما بركوكس تاع النفاس هكا يعرضوك وتجمعي وتاكلي حاجة يا سلام، اللي يعرف لها غير متغرب. الحمد لله على كل حال. ان شاء الله كما قال لك نحضروا للنفاسات والزواجات قال لي مشتاقين هنا ان شاء الله نحضروا لها ليه. المهم كما كنتوا تشوفوا البركوكس تاعي هو راه طايب، درت فيه ثاني حبيبات جلبان يعجبني هكا فيه بنه شابه مع البركوكس. غادي نخليه يغلي زوج غليات ونطفيه، ما بغيتش ندير معاكم كاع المراحل parce que la vidéo على بالي غتجي طويلة بزاف. المهم نكمل البركوكس ونعاود نولي معاكم. المهم خواتاتي كما راكم تشوفوا كملت فطوري، فطرت الحمد لله، فطرت ولدي. هنا جيت ندير غادي نوجد في الماء باش حاشاكم نسيق تاع الهواء spécial تاع هذاك l'aspirateur اللي نسيق به ان شاء الله. غندير واحد شوية parce que ما لقش تجي رغوه بزاف، هو les mesures تاعه voilà. هذه هي نيشان. دروك نعمر القرعة، hop هنا هنا درت لها هنا، hop c'est bon نبلعها voilà ونبلاصيها ان شاء الله. هذيك هي قلت نقي دروك، هاوي عمرتها في بالي فوق لازم قارو تشوفوا. داك هاني لا هي مع التصوير ما شفتش شحال ميزيريت ما نقص غير شوية، c'est parce que ما درت لها c'est bon درت لها فوق الجهة شوية، هي normalement تتبع هذيك la flèche voilà. بحكم يد وحده غبينا التصوير هكا سامعنيش. hop هاكا تشوفوا نبلاصيها هنا ومن بعد بسم الله. شوفوا تساعد بزاف بزاف. اش غادي نقول لكم، قلت لكم اللي مريضه مظهرها ولا un conseil نعطيه لك هذه المخيره، والله هذه اللي تساعدك وتريحك في صحتك. انا دروك الحمد لله مانيش نعكز على حاشاكم تسيق وتسيق ال carrelage كيما اي بلاصة، مهم تفوت فيها هذه ماشي هنا تاع l'aspirateur هنا. ونزيدكم حاجة، من تسيق حاشاكم تانسبيري en même temps. علاش؟ parce que من نقيس هذاك الماء اللي خاطر هي تقيس الماء تبدا تسيق وانت كي تجبدي، من نخوي هاد البلاصة تاع l'aspirateur هي تانسبيري الماء en même temps تانسبيري الشعر وكلشي. تعرفوا من نقيسه اش غادي نقول لكم، يعيف حاشاكم والله. زعما انا شوفوا قبل ما نجيبها كنت بيومين سيقت كلشي، نهار اللي جبتها الغدوه قلت راجلي والو نسيها، اما انا خلعت قلت لها تحسب سيمانه ما سيقتش. هذا تجبد الخيخ، تجبد زعما حاجة هكا ما على باليش انا كي تنقي سبحان الله، ما على باليش السياق حاشاكم تاع الجفاف وهذه ماشي كيف كيف والله. تحسوا باللي تسياق وتقعد لك الدار 4 ايام 5 تحسوها غير اليوم تسيقت والله الحمد لله. المهم قلعوا بينتكم بهذه كنصيحه تاع اخت لخوتها خواتاتها. خواتاتي وليت معكم، ياك شفتوا كي تسيق علامة ما شاء الله. شوفوا تحسوا بلي تحسبوا حسبوا حكيتو بالمصلحة وجافيل وجبدتو بال frottoir. والله نعتذر على هذا الحس parce que ولدي راه ليتا في القنت يتفرج فيلم. المهم كما راكم تشوفوا، وهنا carrelage تاني تشوفوا كيتسيقه علامة. اش غادي نقول لكم يا بنيتي، دعوة الخير اللي هذا الخير شري هذه رحمه رحمه رحمه. المهم ما ديرش الحس بزاف، الحق حسها ماشي قوي بزاف. شوفوا كي تنقي، والله غير تنقي علامة. شوف مانيش عارفه لا يبان لكم هنا الماء ولا لا، هي تسيق و même temps تنشف وتدخل كاع في القناة، تدخل وين ما بغيتي. وعندها هذا انت تحكمي فيه، خفيفة ماشي ثقيلة بزاف على الظهر. تكون تسيق و même temps تانسبيري وتنشف صافي حالا، ما تقعدش مشمخه بزاف. غتبان لكم انا نشاف، شوفوا ها شوفوا تشوفوا تشمخ ولا كان شي tache زعما تمسحوا زوج خطرات ثلاثة، غير هكا تفوتي عليها زوج خطرات ثلاثة تخرج ما شاء الله تشعل. المهم خواتاتي انا شاركتها معاكم كما قال لك اللي intéressée تشريها خير لها. نقولها اختي ديري قابصه قلعي دور بدورو 5 ملايين ولا 6 ولا 7، رانا نضيعوها بل غير في يومين ثلاثة. اللهم تشري هذه malgré غالية شوية، بصح انا profitيت في هاد les soldes زعما شوية منقصين منهم، حاجة ماشي كبيرة mais الحمد لله كنت موفره دراهم باش نشريها. شريها اختي، المهم تنقصي تساعد عليك هادي، تكوني تعاكزي باش تسيقي، غادي تولي تسيقي كل يوم، ما تكرهيش من التسياق parce que تخرج الدار تشعل. المراة اللي تاكل على دراعها ما تخرجش تسيق كيما هاد l'appareil هادي، دراهمها حلالين ما نكذبش عليكم. المهم انا نكمل هذا ونولي معكم. المهم خواتاتي بعد ما كملت كلشي ظلمت شوية الحالة، كيما انايا المساند الرسمي تاعي الريحة تاع الدار، لو كان ما نديرهاش نهار اللي نقي نمرض طاحشه ولا نمرض. عجبني ريحه الدار هكا دائما نقية شابه الحمد لله. بقات لي قلت لكم ننفض غير بيت ولدي ان شاء الله مع chambre تي باذن الله. انا كملت. المهم دوك اش غادي ندير، لا غادي دروك ندير فيها صباغه. بغيت نصبغ شعري parce que عندي بزاف ما صبغتش شعري. انا نصبغه châtain normal، châtain clair. راني شاريه هذه تاع Garnier كيما راكم تشوفوا، mais vraiment شابه بزاف بزاف، ما تحركش الشعر، تعجبني بزاف. المهم غنديرها. نتمنى يا ربي اليوم la vidéo ديتو منها افاده على l'aspirateur، ونتمنى يا ربي كل وحده دير القلب وتلم باش تربح صحتها. ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلب كيف العادة. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله على قناتي وقناتكم، وهرانيه في ليل. السلام عليكم.